الموزع الموسيقي ميدو مزيكا عبر صفحته الرسمية على فيسبوك عن وفاة والدة المطرب الشعبي شيكو بعد صراع مع المرض، وكتب ميدو: إن لله وإنا إليه راجعون، الدوام لله. توفيت إلى رحمة الله والدة أخونا الفنان شيكو، الله يرحمها ويغفر لها ويجعلها من أهل الجنة، ربنا يصبرك ويهون عليك، لا إله إلا الله. ونشر شيكو منذ أيام فيديو لوالدته، وكان يستغيث بوزارة الصحة وبالجمهور أن يساعده في إيداع والدته في أي مستشفى لتلقي العلاج. للفقيدة الرحمة والأهلها وزويها الصبر والسلوان. إذا أول مرة بتشاهد قناة ثقافة ومعلومة، لا تنسى لايك واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. مع أجمل وأرق تحياتي وتحيات أسر الثقافة ومعلومة.